السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم معايا في فيديو جديد. النهارده ان شاء الله هنعمل 3 افكار كلهم حلوين جدا. هنستخدم فيهم مثلا زي برطمان كده زي الكبير اللي معايا ده، او ممكن لو عندك قارورة مية او اللي هي ازازة المية الكبيرة ال5 لتر دي او ال10 او ال20، تقدري تعملي بيها نفس الافكار اللي انا هعملها دي بالظبط. يا رب الافكار بتاعت النهارده تعجبكم. متنسوش تحطوا لايك على الفيديو وتشتركي في القناة، وتعالي بينا نشوف اول فكرة. بصوا بقى، في اول فكره معايا كده هجيب البرطمان الكبير اللي معايا ده، وهبتدي ان انا بالقطر اقطع منه قطع او الجزء اللي فوق ده. انا مش هكون عايزاه في الفكره دي، بس لسه هنكمل بيه بقيه الافكار. طبعا بالقطر كده دخلت وابتديت ان انا امشي بسوا واحد علشان ما تبقاش طالعه ونازله. ده كده شكلها. دلوقتي هبتدي ان انا اغلفها بقى باسهل طريقه تتخيلوها. معايا هنا بنطلون قديم، ابتديت ان انا ادخله جوه العلبه زي ما انتم شايفين بالشكل ده، لحد ما خلاص يقف معايا ومش راضي يكمل على كده يعني. يبقى كده خد المقاس بتاعه مظبوط، و يعني مش هيبقى فيه اي زيادة مثلا طالعة يمين او شمال. بعد كده هقص الزيادة بتاعته من تحت ومن فوق، بس من فوق بقى هسيب شوية كده حوالي 15 سنتي. طبعا انا مستخدمتش يعني بنطلون كله بحاله، هي بس رجل واحدة من البنطلون. هي دي بس اللي انا استخدمتها. بعد كده طبعا قصيت الزيادة دي، يعني هنسيب زيادة كده شوية. وحسيت ان القماش هينسل معايا كده او بيطلع منه شوية يعني نسايل كده، لان هو كان قماش قطيفة طبعا وانا قصيته. فبعد كده جبت بالولاعة بتاعتي وابتديت ان انا ماشية على الاطراف. لو القماش بتاعك بينسل جامد ممكن تتنيه على جوه وبمسدس الشمع كده تثبتيه. دلوقتي هبتدي ان انا اثبت بقى الجزء اللي تحت كده مطرح ما انا قصيت بمسدس الشمع بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا تقدري ان انت تغلفيها، مش شرط كده زي ما انا عملت يعني برج بنطلون. ممكن انت عندك اي مثلا تيشيرت قديم، اي قماش قديم، تقدري ان انت تغلفيه بيه. بعد كده حبيت ان انا يعني اضيف كده اي زينة زيادة شوية، فجبت معايا شريط ساتان وابتديت ان انا احطه على الاطراف بالشكل ده. هي القماش اللي معايا زي ما انتم شايفين كده تايجر مشجرة، فمش هتبقى محتاجة يعني تزيين كتير عشان ما تبقاش هيصة يعني. بعد كده بقى جيت على الجزء اللي فوق ده وعملت شريطة من الستان. عملتها فيونكة كده زي ما انتم شايفين. طبعا لميت كل الجزء اللي فوق بالشريطة دي. تقدري ان انت تفكيها بالشكل ده وتفتحي العلبة، وطبعا تحطي فيها اللي انت عايزاه. طبعا هقول لكم دلوقتي استخداماتها ايه وانا هستخدمها في ايه. وبعدين تبتدي ان انت تربطيها، ترجعي تربطيها تاني بالشكل ده وتعمليها فيونكة زي ما كانت. تعالوا بقى نشوف الاستخدامات بتاعتها. انا عن نفسي عاملاها عشان خاطر ارتب فيها اللكاليك بتاعتي بالطريقه دي. هبتدي ان انا ادخلهم كده زي ما انتم شايفين بشكل طولي واحطهم فيها بالطريقه دي. وكمان ممكن الشال بتاعي برضو احطه في نفس المكان. هي اساسا علبه كبيره يعني وهتاخد معايا حاجات كتير. وبعدين هبتدي ان انا اروح عاملاها فيونكه كده. طبعا تقدري برضو ان انت ترتبي فيها اللعب بتاعه الاطفال، وتحطيها برضو شكلها حلو كده، تحطيها على جنب مثلا. وكمان طلبت مني قبل كده ممكن منظم اللي هي السجاجيد بتاعه الصلاة. تقدري برضو تعملي نفس الكلام كده وترتبي فيه السجاجيد بتاعتك، تلفيها رول وتدخليها بالطريقة دي. سيبيها تسيبيها مفتوحة او تقفليها فيونكة برضو زي ما كانت، زي ما انتي عايزة. والعلبة دي طبعا ممكن تحتفظي بيها في الدولاب كده على جنب مثلا على الرف، او لو هتحطي فيها اللعب بتاعة الاطفال ممكن تحطيها بالشكل ده كده على الارض على جنب برضو. تعالي نشوف بقى الفكرة التانية اللي معايا من الجزء اللي فوق ده اللي احنا قطعناه من الجيركن او اللي هو البرطمان ده يعني. قطعنا طبعا القطعة اللي فوق دي، في منها الغطا بتاع العلبة انا هقصه وهشيله بالقطر. هبتدي ان انا برضو الف كده بالراحة داير ما يدور علشان يعني ما يطلعش معايا مش مظبوط. بعد كده جبت قطعة كرتون وابتديت ان انا اخد المقاس بتاعها. خدت الدوران بتاعها من جوه وكمان الدوران من بره، هاخده كده برضو على قطعة كرتون تانية. وبعدين طبعا هبتدي بالمقص ان انا اقص الاتنين دول. دلوقتي جبت معايا كده قطعة من الفوم، هبتدي ان انا اثبتها على الكرتون اللي هي القطعة الصغيرة اللي احنا هنثبتها جوه. الفكرة بتاعتنا دي احنا هنعمل زي ساعة كده، تطلع حلوة جدا دلوقتي. بعد كده هبتدي ان انا اقص، او بس هسيب زيادة كده بسيطة على الاطراف طبعا من الفوم، اي لون فوم بقى تحبيه. دلوقتي هبتدي ان انا اعلم كده زي ما انتم شايفين معايا عشان عايزة اخد النص بالظبط بتاع قطعة الكرتون دي. وهفتحها كده باي سن قلم او باي مثلا آلة حادة كده عندك تعمل فتحة من النص.
بعد كده جبت الجزء ده اللي بيكون موجود في اي ساعة مثلا قديمة عندك او في اي منبه، او ممكن تشتريه مخصوص مثلا من عند ساعاتي. بعد كده هبتدي ان انا ادخله في الفتحة الصغيرة اللي احنا عملناها، وركبته طبعا من الناحية التانية. بيبقى ليه كده ترتيب معين، بتحطي الاول العقرب بتاع الساعات، بعد كده بتاع الدقايق، بعد كده بتاع الثواني. وطبعا هبتدي دلوقتي ان انا اثبتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. علشان كده سيبنا شوية حوالي كده 2 سنتي على الاطراف من الفوم نفسه، علشان يلزق كويس او يبقى يعني مقاسه مظبوط كويس على الدوران اللي عندنا. دلوقتي هبتدي ان انا ازين القطعة دي او الجزء ده الاطراف. يعني معايا شريط كده من اللولي او اللولي كده يعني مقسوم انصاص، هبتدي ان انا اركبه على الاطراف. لو عندك استراس ممكن تحطيه، لو عندك ستان يعني اي حاجة تقدري انت تزيني بيها استخدميها بالشكل ده كده. نيجي بقى من الظهر، مش هنسيبه يعني برضو مفتوح، فجبت قطعة الكرتون اللي انا كنت لسه قصاها، فتحت لها مربع كده بحيث ان انا اقدر ان انا احط الحجر، يعني يبقى سهل ان انا اركب الحجر واشيله تاني لو حبيت ان انا اغير الحجر او كده. كده ده طبعا شكلها النهائي. شكلها حلو جدا، عامله زي الساعه الجاهزه كده. ممكن طبعا نعمل لها علقه، او انا هحط لها كده قطعه دبل فيس من الظهر وهلزقها على الحيطه. وكده يبقى عملنا فكره تانية سهله جدا زي ما انتم شايفين، وبسيطه جدا جدا من بقيه البرطمان اللي كان معانا. لو عجبتك بقى تاني فكره، ما تنسيش تحطي لايك على الفيديو، عشان لسه معانا فكره كمان من بقيه برضو البرطمان. تعالي نشوف الفكره التالتة. الفكرة بقى التالتة اللي معانا هتكون من الغطا بتاع البرطمان نفسه، وكمان الجزء اللي هو بيلف عليه الغطا بتاع البرطمان ده، اللي هنعمل بيهم دلوقتي. الفكرة التالتة سهلة جدا، يعني اسهل ما يكون. انا جبت معايا دلوقتي غطا برطمان تاني يمشي مع نفس الحجم كده، يعني كان برضو من جيركن تاني كده. خدت الغطا بس بتاعه، واتأكدت ان هو هيركب كويس على القطعة دي، يعني نفس المقاس مظبوط. وبعد كده ابتديت ان انا احط شمع كده زي ما انتم شايفين معايا، وهنضغط كويس جدا. لازم الشمع بتاعك يكون سخن علشان يمسك في اي حاجة، ما يكونش الشمع بارد وتقولي الحاجة بتفك. تمام. دلوقتي كده طبعا ركبت الغطا زي ما كان، حولتها لعلبة. علبة شكلها حلو خالص، ممكن تزينيها او تسيبيها. بصراحة عجباني الالوان بتاعتها كده، فمش هضيف لها اي حاجة خالص. طبعا ممكن يكون منظم كده لأي حاجة عندك، دبابيس مثلا او ادوات بتاعة الخياطة. انا هرتب فيها كده الادوات بتاعة الخياطة. ميزتها ان هي كبيرة وواسعة وقطرها كبير كده. زي ما انتم شايفين حولنا الغطا بتاع البرطمان لعلبة كاملة، سهلة جدا وبسيطة، وفكرتها بجد تحفة جدا وسهلة خالص. ودي كده الافكار بتاعت النهاردة. طبعا اول فكرة افكركم تاني، المنظم اللي احنا عملناه سجاجيد الصلاة او للكاليك بتاعتك طبعا في الشتاء وكده، عملناه برضو فكرة بسيطة وتغليفه بسيط خالص. وتاني فكرة اللي هي المنبه او الساعة، برضو فكرتها بسيطة وسهلة. وكل ده عملناه من برطمان واحد. وده طبعا العلبة اللي احنا عملناها اخر فكرة، بجد حلوة جدا. انا هرتب فيها الادوات كده بتاعة الخياطة. ودي كده الافكار بتاعت النهاردة كلها. يا رب الثلاث افكار يكونوا عجبوكم، سهلين جدا جدا. نفذوهم طبعا، ويكتبوا لي بقى رايكم ايه في الكومنتات. وما تنسوش كمان لايك على الفيديو واشتراك في القناة لو كنت جديدة معانا. واشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد. مع السلامة.